الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها والميزان ألا تطغوا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والهب ذو الأسف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار فخلق الجن من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟